بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون، ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. حذر الله تبارك وتعالى أهل الإيمان أن يتشبهوا بالكفار الذين لم يستفيدوا بما أعطاهم الله تبارك وتعالى من هذه مقومات المعرفة والعلم في الدنيا، لم يستفيدوا بأسماعهم ولا بقلوبهم. وأمر الله تبارك وتعالى أهل الإيمان بأن يستجيبوا لأمره وأمر رسوله. قال: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. أمر منه سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين أن يطيعوا الله ورسوله طاعة مطلقة، هذه ما هي مقيدة بقيد. ولا تولوا عنه، احذروا أن تتولوا عنه تعرضوا عنه وأنتم تسمعون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون من الأمم السابقة، الكفار الذين سمعوا كلام الله تبارك وتعالى ولكنهم لم يقوموا بما أمرهم الله تبارك وتعالى، فنهى الله أهل الإيمان أن يتشبهوا بهؤلاء. ثم أخبرهم بأن الشر من يدب على الأرض الكفار. قال: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. وهلا هذه حال الكفار الذي لم يستفد بما خلق الله له. ثم قال جل وعلا: ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. أنهم لم انتفت منهم الخيرية بالكلية. لو علم الله فيهم خيرا ما لأسمعهم، لأسمعهم سمع يعقلون عن الرب تبارك وتعالى. وقال جل وعلا: ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. ولو أسمعهم فاستمعوا كلام الله تبارك وتعالى وفهموه وعقلوه، كذلك لن يستجيبوا لأمر الله تبارك وتعالى أنه لا خير فيه. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. تولوا الأمر ابتعدوا وهم معرضون، معطون عرضهم لأمر الله تبارك وتعالى وأمر رسوله، فلذلك حرمهم الله تبارك وتعالى أن يهديهم لهذا السبب، لأنه لا خير فيه. تحذير من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين أن يكونوا كهؤلاء. ثم نداء بعد نداء: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يا أيها الذين آمنوا أمر من الله تبارك وتعالى لعباده، نداء من الله عز وجل لعباده المؤمنين بمسمى الإيمان الذي هو أشرف الأسماء لهم، ليحضهم على الخير. يا مؤمن، أنت مؤمن، إذا افعل، أو كذلك أنت مؤمن يجب أن تفعل، لأن هذا من مقتضى الإيمان. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول. استجابة الإجابة، أجيبوا أمر الله وأمر رسوله. إذا دعاكم لما يحييكم. إذا دعاكم لما يحييكم، الأمر الذي فيه حياتكم. وهذا هو الإسلام بوجه عام، والدين كله حياة، فقد الدين موت، والجهاد بوجه خاص، وذلك أن الجهاد دعوة إلى الموت، وهو في حقيقته دعوة إلى الحياة، فإن حياة الأمة بالجهاد.
بالجهاد تقوى الأمة وتعتز وتدافع عن نفسها عدوها الذي يريد أن يستأصلها فتحيا، ثم تكسر عدوها فتقوى، ثم يعلو اسمها فتحيا. فالقتال كله حياة، وإن كان في الأساس تعال قاتل، يعني تعال مت في سبيل الله وأنفق مالك، وإنفاق المال في الجهاد والحرب تأكل، فهي حياة. فالله تبارك وتعالى يدعو عباده المؤمنين في هذه السورة، سورة القتال، سورة الأنفال، هذه وهي بعد التي نزلت بعد أول معركة كبرى قاتل فيها النبي صلوات الله وسلامه عليه، ليبين لهم أن القتال في سبيل الله هو الحياة. فهذه الآية: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، كل الدين، كل أوامر الله تبارك وتعالى إنما هي حياة للقلب، دين كله حياة. ومن كان ميتا بالكفر فأحييناه بالإيمان جعلنا له نورا يمشي به في الناس. كذلك أن أوحينا إليك روحا من أمر، روحا سمى الله القرآن روح، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط المستقيم. فالقرآن روح يحيي، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين، جبريل. سمي الروح لأنه ينزل بالروح، وهذه الروح هي حياة. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، ولا يدعون النبي صلى الله عليه وسلم إلا لما يحيينا، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يعني إذا دعاكم النبي للقتال الذي هو حياتكم فاستجيبوا له، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. يحول يعني يجعل حائل، حوالة بين المرء وبين قلبه. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يعني أن هذا من فعله سبحانه وتعالى يفعله عقوبة، فيحول بين المرء وقلبه. قد يريد الخير ولا يصله، يريد الإيمان ولكن يحال بينه وبينه، يفقد قلبه بعد أن كان على الهدى والإيمان. لما يعرض عن أمر الله تبارك وتعالى فإن الله تبارك وتعالى يضع حائلا بينه وبين الإيمان، كما قال جل وعلا: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. لما زاغوا عن الحق وابتعدوا عنه أزاغ الله تبارك وتعالى قلوبهم فجعلها زائغة، خلاص استهوت ورضيت وأحبت ما ذهبت إليه من معصية الرب جل وعلا. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون، وأنه الحال والشأن محشركم من الله تبارك وتعالى. هذه الآية فيها وعيد شديد على المعصية، وهذا الوعيد موجه لعباد الله المؤمنين وليس الكفار. يا أيها الذين آمنوا، فالآية مصدرة بيا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. في نهاية المطاف جمعكم إلى الله، فهددهم بأن يضلوا إذا تركوا الحق، وأنهم سيلتقوا ربهم تبارك وتعالى يوم القيامة، فإذا كانوا سيلتقونه على هذا الضلال تكون هنا بئس المصير لمن هذا حاله عياذا بالله. ثم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. هذا كذلك وعيد لما يكون يعني للعقوبة في الدنيا. واتقوا فتنة، اختبار وابتلاء منه سبحانه وتعالى. اتقوها، خافوها، اجعلوا وقاية بينكم وبينها. لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، يعني إذا وقعت هذه الفتنة فإنها لا تصيب بضررها وشرها أهل الظلم خاصة، وإنما تعم. يعني إذا نكلتم عن القتال في سبيل الله تقع فتنة. الفتنة هذه منها تغلب الكفار على المؤمنين،
وعندما يتغلب الكفار على أهل الإيمان فإنه لن يعاقب وتكون هذه الفتنة وتسلط الكفار على أهل الإيمان فقط على أهل المعصية منهم فقط، وإنما سيكون الجميع، يفتن الجميع ويقع الجميع تحت قهر وذل يعني هؤلاء الكفار، وتكون العقوبة شديدة. أو يعاقبكم الله تبارك وتعالى بعقوبة أخرى بغير علو الكفار، وهو أن يقع يعني الشر والخلاف فيما بينكم، يقع الشر والخلاف بين المؤمنين فيلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، وعند ذلك يعني يختلط الأمر، وكذلك يلحق يعني أهل الطاعة من الشر والضرر ما يلحق الآخرين. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، فلا تخص أهل الظلم ولكنها تموج كما جاء في الحديث: الفتنة التي تموج كموج البحر. يعني تأخذ هذا وهذا أمامه. واعلموا أن الله شديد العقاب. اعلموا يعني علم ليس مجرد معرفة، لكن علم يترتب عليه يعني علم حقيقي ويقين، ترتب عليه أخذ الأمر. شديد العقاب أن الله تبارك وتعالى يعاقب عقابا شديدا، والعقاب هو المؤاخذة على الذنب، وسمي عقاب لأنه يأتي في عقب، يعني في عقب المعصية. واعلموا أن الله شديد العقاب، فهذا من عقوبته في الدنيا. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وقال تبارك وتعالى: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. فعقوبة الله تبارك وتعالى في الدنيا قد تكون عقوبة شديدة، منها يعني أن تقع الفرقة والبلاء والفتنة، وأن يقتل المسلمون بعضهم بعضا، وأن يركبهم الكفار. كل هذا من الشر الذي يمكن أن يقع لهم، عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى بتركهم أمر الله جل وعلا. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. واذكروا، استحضروا هذا المعنى يعني في أنفسكم. إذ أنتم قليل، يعني في الوقت الذي كنتم فيه قليل، حينما كنتم قليل وأنتم في مكة من الذين التفوا حول النبي صلى الله عليه وسلم من أهل الإيمان، مستضعفون في الأرض، مستضعفون يعني يستضعفهم الكفار، يرى الكفار أنهم ضعفاء في الأرض، أرض مكة التي هي يعني فيها بدء الدعوة، وكذلك في الأرض التي كان المسلمون فيها إما نشأوا فيها وهم قلة كما كان بعض المسلمين في بعض قبائل العرب في دوس وفي غيرها وهنا وفي تميم، ولكن قلة، أو من المؤمنين الذين هاجروا إلى الحبشة فهم كذلك قلة من أهل الإيمان يعيشون يعني في أمة كبيرة العدد وشعب كبير العدد يستضعفهم هؤلاء الكفار، وإنما فقط أو هم عطفوا عليهم أنهم لا يظلموا وتركوهم، فهم في كل الأرض قد كانوا مستضعفين. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس، تخافون أن يتخطفكم الناس، يتخطفكم يعني يخطفونكم، الواحد تلو الواحد والجماعة تلو الجماعة. وهذا التعبير هنا بالخطف دليل على يعني أن هذا كالصيد، يعني مو يقاتلكم الناس ولا يحاربونكم، لا، هذا كصيد، يعني صيد سهل يمكن لأي أحد أن ينال منكم وأن يأخذكم وأن يعني يفعل بكم ما شاء، أن يتخطفكم الناس. قال جل وعلا: فآواكم وأيدكم بنصره
ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون فآواكم إلى معقل حصين في المدينة وأصبحتم جماعة قائمة لها راية ولها علم تعرف وتملك سيفا ورمحا فتقاتل فآواكم ثم أيدكم بنصره في بدر. هذا تأييد وقوة أن هذه المجموعة التي تقوم هذه وتكسر أكبر جيش يعني في الجزيرة كلها، تكسره قريش بحدها وحديدها 1000 شخص من كبرائهم ومن صناديدهم ومن مقاتليهم، تكسره هذه الكسرة، فانتشر صيتهم وذاع في كل مكان، فأصبح هذا النصر دليل قوة لهم. وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات، رزقكم رزق من الطيبات، خلاص طعام والشراب، لعلكم تشكرون، لعلكم تشكرون. ولعل للترجي، والترجي هنا بحسب العباد، يعني لعلكم تشكرون الله تبارك وتعالى، وقد هيأ لكم يعني كل هذه الأسباب. آواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. ثم نداء بعد نداء: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول. الخيانة الغدر، أن يعاهد على الأمر ويظهر يعني أمر ثم يعمل بخلافه. والله تبارك وتعالى يحذر أهل الإيمان هنا من القعود عن القتال، لأن هذا خيانة، فإنهم قد عاهدوا الله تبارك وتعالى على الإيمان به ونصرة نبيه والقيام معه. أما المهاجرون فإنهم هاجروا يعني مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى الله ورسوله ليحموه وليقوموا معه وليقاتلوا معه عدوه. وأما الأنصار فإنهم بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم على الإيمان والنصرة، أن يؤمنوا بالله تبارك وتعالى، أن ينصروا هذا النبي وأن يقفوا معه وأن يقاتلوا معه عدوه. فإن قعدوا عن هذا وتركوا هذا الأمر ولم يقوموا بهذا، هذا يصبح خيانة، كأنهم خانوا العهد، أخلفوا ما عهد الله تبارك وتعالى عليه. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. هذه أمانة، عهدكم مع الله تبارك وتعالى أمانة أيتمنتم عليها دي. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون، وأنتم تعلمون أن هذا أمر عظيم وأن هذه خيانة، وقد أعلمكم الله تبارك وتعالى بهذا، يعني هذا أمر بعد العلم، فيكون هذا يعني كلفته و يعني عقوبته أشد. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ثم قال جل وعلا: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. ما الذي يقعد يعني الإنسان عن القتال؟ أعظم ما يقعده عن القتال خوفه على ماله أن يضيع، وعلى أبنائه أن يتموا ويضيعوا، فهذا أكثر ما يخيف الإنسان. فقال جل وعلا: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. اعلموا أيها المؤمنون أنما أموالكم التي أعطاكم الله تبارك وتعالى، سماها أموالهم لأنهم حازوها واللي هي مال الله، وأولادكم وهي التي أعطاها الله تبارك وتعالى كذلك، هم الذين يعني أعطاهم الله عز وجل. فتنة، اختبار، يختبركم الله تبارك وتعالى ويبتليكم بالمال والولد. هل تقوم معه بحق الله تبارك وتعالى؟ هل يعني يقعدكم هذا عن الجهاد في سبيله أم لا؟ وأن الله عنده أجر عظيم لمن جاهد في سبيله ولم يقعده هذا. وهذا يشبه قول الله تبارك وتعالى:
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. واعلموا أنما هنا يقول الله واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة اختبار وأن الله عنده أجر عظيم. وقال عنده، وعنده يعظم هذا الأجر بقول الله عنده لأمرين. الأمر الأول أنه عنده فلا يضيع، ما عند الله تبارك وتعالى لا يضيع، ثم أنه عنده هو الذي سيعطيه وبالتالي سيكون عظيم، سيكون كثير، عنده أجر عظيم لكم. فهذا حظ عظيم منه سبحانه وتعالى لأهل طاعته، وأنه يعني لا تفوتوا، يعني لا تفوتوا ما عند الله تبارك وتعالى من أجل يعني المال والولد، فإن المال والولد مهما كان في هذه الدنيا فهو شيء قليل، فلا يقعدكم هذا عما عند الله تبارك وتعالى، يعني قارنوا بين الأمرين. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. نداء بعد نداء، نداء من الرب سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين، ويناديهم الله تبارك وتعالى بهذا الوصف، بهذا الاسم الذي هو أشرف الأسماء وأحسن أسمائهم، يا أيها الذين آمنوا، حظا لهم سبحانه وتعالى على الفعل. يا مؤمن افعل هذا ديت، وكذلك يا مؤمن افعل، أنت مؤمن فبذلك يجب أن تفعل، لأن هذا من لوازم إيمانك. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، قضية شرطية اشترط الرب تبارك وتعالى. إن تتقوا الله، تتقوه تخافوا، التقوى مخافة الرب تبارك وتعالى، تجعل وقاية بينكم وبين عقوبة الرب تبارك وتعالى، لأن الله يؤاخذ بالذنب ويعاقب، فيجب على المؤمن أن يتقي عقوبته وأن يتقي غضبه سبحانه وتعالى. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. الفرقان من الفارق، فرقان مبالغة من فارق، والفارق هو ما يفصل بين أمرين، ففرقان يعني أمر نور تفرقون به بين الحق والباطل، فتتضح السبيل عندكم، يصبح الحق عندكم واضح والباطل عندكم واضح، وهذا أمر عظيم جدا، وهذا أمر عظيم، هذه منحة وفضل عظيم من الله تبارك وتعالى وهدية ووعد هائل من الله تبارك وتعالى. إن تتقوا الله تخافوه يجعل لكم فرقانا تفرقون به بين الحق والباطل، نور في قلوبكم، نور هذا الوحي يجعله الله تبارك وتعالى ماثلا في قلوبكم، نور القرآن. الله تبارك وتعالى سمى كتابه القرآن فرقان، وذلك أنه يفرق بين الحق والباطل وضع كل شيء في نصابه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ففرقان مع هذا القرآن هداية خاصة منه سبحانه وتعالى يبصر بها المؤمن طريقه. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. هذه من حدث أخرى. والتكفير الستر والتغطية عنكم، كأنه أزالها عنكم، يعني أبعدها وأسقطها سبحانه وتعالى. سيئاتكم، سيئة جمع سيئة، والسيئة هي المعصية، سميت سيئة لأنها تسوء صاحبها، وقال سيئاتكم لأنها خلاص كل واحد قد يحمل إثمه ولصقت به يعني خطيئته، فالله تبارك وتعالى يزيلها ويمحوها، يغفرها عنه
يسترها عنه سبحانه وتعالى ويزيلها عنه، وهذا أمر عظيم. يعني معاصيكم وذنوبكم التي أذنبتموها يمحوها الله تبارك وتعالى عنكم، كل هذا بتقوى الله. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. يغفرها الغفر هو الستر والتغطية. يسامحكم فيما فعلتموه من الإثم والذنب، والله ذو الفضل العظيم. والله سبحانه وتعالى صاحب الفضل العظيم. الفضل العطاء والمنة، العظيم وصف لهذا الفضل لأنه الله سبحانه وتعالى، فهذا امتنان منه سبحانه وتعالى على عباده المؤمنين، ووعد لهم أنهم إن قاموا بتقوى الله تبارك وتعالى. ومن معاني تقوى الله طاعته والاستجابة لأمره سبحانه وتعالى، وخاصة في هذا الأمر يعني العصيب والعظيم، وهو القتال في سبيل الله. لأن القتال في سبيل الله تعريض للنفس والمال للهلاك، فالذي يقاتل في سبيل الله يعرض نفسه للقتل ويعرض ماله للهلاك، وبالتالي من عنده كذلك بعد ذلك للضياع. فهذا لأن هذا الأمر شديد، فإن الله تبارك وتعالى قد وعد على القيام به هذه العدة العظيمة. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم، صاحب الفضل العظيم الواسع سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك يذكر الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين بهؤلاء الكفار. يعني من ستقاتلون؟ الله هنا يحض أهل الإيمان على أن يقوموا أن يقاتلوا، ثم يبين الله تبارك وتعالى يعني حقد وإجرام هؤلاء الكفار. فأنتم تقاتلون ناس أهل حقد وأهل كفر وأهل عناد. وانظروا ماذا كانوا يخططون ويصنعون للرسول الذي أرسله الله تبارك وتعالى، لرسول الله عز وجل. قال جل وعلا: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. هذه الآيات فيها وصف لهؤلاء يعني الكفار الوقحين الذين امتلأوا شرا وإثما، وهذه صورتهم يوضحها الرب تبارك وتعالى. وهذا في معرض حث الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين أن يقاتلوا في سبيل الله، لأنهم يقاتلوا هؤلاء وأمثال هؤلاء. ونأتي إن شاء الله لنعيش مع هذه الآيات في الحلقة الآتية من قول الله تبارك وتعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.